بسنكي جونوسايداو كونيات عانيا زنبرت وردة أسجدة طابع عداق حبرت تركب تكالت عنا ينوبس بزمدبو لعلي 30 مليون بروز أي تسجينا تمريعا بغربة يقلقلوا زنبرت طابعت عنا بسلعتي بمعناها أبس أجمع وديهم كم زنورز الزخاخرو نبرتي تكالم داقم تسجينا نأقلقلوت كفت مخانا باتا كم زفتر لهم يزاربون كم يكون كفتن سيكون أو ناي سولار دقائق ما يكون تعمي صوب تسريحني مالتي سلزي تعمي يدسلنا إذا تعنا زين أو هوسبيتال عوي هوسبيتال عوي لك عبوز حزب العكاب 5 شهور على زسات في طابية بمخانو نابزل عليه ملؤنا يحكمنا سمويا تمدي ومو بقول هنصا حدا بلوك توسيقنا نزح برة سمنا بقربة قال هزون كالي تسفى خمزة لنا أنا تسفى نقبر لنا ماذا كعايزة تفتحلو مرحيت يولن كعايزة تفتحلو حخايم يولن كعايزة تفتحلو تستفى ملكعو النازي زقلقل عامن سوميان أي تمدولن بزي مدور مساحية بقلت عن عامن مدلتن يركول سلازم نزي مفتحرما تقافن استفى لي ميان عينهم لهم يفكروا أما حدار ورداس جدا أيتا زرعي هيلم سجم حبرسب أبجمت بمتاو نتسرحتي بسريتن كلت أفن نخفت أم بتكال ينوبس نزتوجنا سرح يمسكنو أتعواري تكال ينوبس تاوم دا أرون بتكالهم يتجنا زلوا تكالات عنا أبزتت حزل لنجزي أقلقلت كهبا سعري جبر مهلاو يجلسوم. In this health facility we managed to أبزت سجنات كالات عنا فارماس حويسو زتفل على يقلقلوتات نخب أبقم متأتينا بمسرح أبرك مزيزان بس إحنا نركب أبزي سرحتنا بزي قبانا هنسرح من محدارين هزب نورو داس قدان زقبرو لنا تحببر كما سجنو مفتو. So I would want to appreciate the community particularly of this Woreda. حلاف بيروت عنا تجري دكتور أمانيل هايلم ورداس كده كابتن بوكينات استهاسيا كابتات تجري حنت مقانا بمجلس بيروت عنا مستفلا لتكالات جبرت سناي بمتحبار زعنوات تكالات عنا بمسجان أقلقلوت زبالو عدل نخفت أرض عري جبر اللي يبلوم بدحريت جنزب ذهبه بنك عالم وورلد بانك نبلو كومونت جنزب تقبلو دمانة بروجكت أبتجرينا نسرحنا نيونوبس قبل بقنا مسجنهم نقلي طبيعت عنا عداق حبرت كرميس انت تاوكينات نعلي 50 شح وجنات عقل قلت حكمنا تهب كم زنبرت تحبيروم